بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بيكم. إن شاء الله نستكمل حديثنا عن الدايليزيت منيو واللي وصلنا فيها للصوديوم بروفايل. الصوديوم بروفايل واحد من أهم الموضوعات المتعلقة بمجال الدياليسيس أو مجال الغسيل الكلوي بشكل عام، وهيكون إن شاء الله واحد من أهم الفيديوهات الموجودة عندنا على القناة، واللي أتمنى إن احنا نركز فيه كويس لأنه هيشكل بنسبة كبيرة أساس فهمنا لعملية الدياليسيس والغسيل الكلوي. ان شاء الله كلامنا هينقسم لفور توبكس او الاربع موضوعات. هنبدا بالحديث عن الصوديوم والميه من الناحيه الفسيولوجيه، هنتكلم عن الصوديوم بروفايل، هنتكلم عن الالترا فلتريشن بروفايل، وفي النهايه هيكون عندنا زي سامري او ملخص هنقول فيه الريكومنديشنز اللي المفروض نعملها كمرضى وكطاقم طبي علشان نوصل بجلسة الغسيل الدموي لأفضل كفاءة ممكنة بالنسبة للمريض. نبدأ بالصوديوم اند ووتر فيسيولوجي. نعمل فلاش باك كده ونراجع مع بعض توزيع المية في جسم الإنسان. هنلاقي إن 60% من وزن الإنسان مية، وبيكون توزيعهم كالتالي: 67% منهم بيكون موجود في الانتراسيلولار فوليوم او داخل الخلايا، 25% بيكون موجود في الانترستيشال ريجون او المناطق البينيه اللي بين الخلايا وبعضها وبين الخلايا والاوعيه الدمويه، و8% بيكون موجود في البلاد فيزلز او الاوعيه الدمويه اللي هي عباره عن المجرى اللي بيجري فيه الدم. وزي ما قلنا قبل كده في فيديو سابق ان الدم بيتكون من كرات دم حمراء وكرات دم بيضاء وصفائح دمويه وبلازما الدم. احنا في عملية الغسيل الدموي بنهتم ببلازما الدم، هي دي اللي بيحصل فيها عملية التبادل ما بين السموم والأملاح وسحب المية من المريض. كل ده بيتم مع بلازما الدم. بلازما الدم بتتكون من 90% مية، 7% فاتس أو دهون، و2% الكترولايتس اللي هي الأملاح المتأينة بشقيها الموجب والسالب زي الصوديوم والبوتاسيوم والكالسيوم والكلورايد والبيكربونات والفوسفات، و1% هرمونز. احنا في عملية الغسيل الدموي بنهتم بال90% مية وبال2% الكترولايتس اللي موجودين في البلازما. يبقى احنا خدنا بالنا مع بعض كده شكل التسلسل بتاعنا ماشي ازاي. احنا بنهتم ببلازما الدم اللي موجوده في الاوعيه الدمويه اللي هي خارج الخلايا. وبالمناسبه الانترستيشال ريجنز والبلاد فيزلز بنعتبرهم هما الاثنين كومبارتمنت واحد، بنعتبرهم جزء واحد وبيطلق عليه خارج الخلايا. يبقى احنا عندنا داخل الخلايا انترا سيلولار فوليوم، وعندنا الاكسترا سيلولار فوليوم اللي هو مكون من جزئين: الاوعيه الدمويه والانترستيشال ريجون او المناطق البينيه. احنا في الغسيل الكلوي بنتعامل مع ايه؟ بنتعامل مع الاوعيه الدمويه اللي هو الشريان او الوريد اللي بنحط فيه الفيستولا نيدل او الابرتين علشان نسحب الدم من المريض لتنقيته وبعدين نعيده له تاني بعد ما تم تنقيته. عشان نربط الكلام مع بعض تعالوا ناخد مثال بالارقام. لو افترضنا ان احنا عندنا انسان وزنه 70 كيلو جرام، اذا 60% منهم ميه يعني 42 لتر ميه موزعين كالتالي: 28 لتر ميه هيكونوا موجودين داخل الخلايا في الانتراسيلولار فوليوم اللي هي نسبه ال 67%، و10.5 لتر هيكون موجود في الانترستيشال ريجون او في المناطق البينيه خارج الخلايا، و3.5 لتر ميه هيكونوا موجودين في الاوعيه الدمويه تحديدا في بلازما الدم. زي ما في تركيزات للأملاح والماء خارج الخلايا في بلازما الدم، في تركيزات للأملاح والماء داخل الخلايا. يعني مثلا لو خدنا الصوديوم هنلاقي تركيزه خارج الخلايا في بلازما الدم تقريبا من 135 ل 140 ملي مول بر لتر، وتركيزه داخل الخلايا بيكون قليل، بيكون تقريبا 12 ملي مول بر لتر. على عكسه تماما البوتاسيوم خارج الخلايا في بلازما الدم تركيزه من 3.5 ل 5.5 ملي مول بر لتر، لكن تركيزه داخل الخلايا بيكون عالي، بيكون من 140 ل 150 ملي مول بر لتر. هنلاحظ هنا ان الصوديوم والبوتاسيوم عكس بعض، الاثنين تركيزاتهم عكس بعضها، ولذلك في حاجه اسمها الصوديوم بوتاسيوم بامب بتبقى موجوده على جدران الخلايا في جسم الانسان بتنظم حركه الصوديوم والبوتاسيوم في الاتجاهين، ودي ممكن نبقى نتكلم عنها في فيديو منفصل ان شاء الله لاحقا. كذلك باقي الالكترولايت زي الكالسيوم والمغنيسيوم والكلورايد والبيكربونات والفوسفات، كل حاجه منهم ليها تركيزات خارج الخلايا، وخارج الخلايا هنا احنا بنقصد بيه بلازما الدم، وليها تركيزات تانية داخل الخلايا. بتبقى مهمة الجسم دايما في البداية، طبعا احنا في الغسيل الكلوي بنتعامل مع الجزء اللي هو خارج الخلايا اللي هو موجود فين؟ في بلازما الدم. بتبقى مهمة الجسم طول الوقت انه يحقق حاجة اسمها الايزو اوزمولاريتي. يعني ايه اوزمولاريتي؟ يعني عدد الاملاح المتأينة اللي موجودة في السوليوشن سواء خارج الخلية او داخل الخلية، بمعنى ان مجموع الاملاح دي خارج الخلايا يساوي مجموعها داخل الخلايا. والمجموع هنا احنا مش بنجمع كاشارات،
لان طبعا احنا عارفين ان في املاح الايون بتاعها بيحمل اشاره موجبه زي الصوديوم والبوتاسيوم والكالسيوم والمغنيسيوم، وايون تاني بيحمل اشاره سالبه زي الكلورايد والبيكربونات والفوسفات. المجموع اللي احنا نقصده هنا هو مجموع البارتكلز، مجموع الجسيمات، عددها. عدد الجسيمات دي خارج الخلايا المفروض يكون مساوي لعددها داخل الخلايا، او هي دي الحالة اللي الميكانيزم الداخلي في جسم الانسان بيحاول يحققها طول الوقت، وبيسميها الايزو اوزمولاريتي. يعني مقصود بيها ان الاوزموتيك كونسنتريشن، تركيز الاسموزي او عدد البارتكلز ده يكون في حدود من 275 ملي اوزمول بر لتر ل 295، سواء داخل الخلايا او خارجها. لو حققنا التساوي بين التركيزين دول داخل الخلايا وخارجها، دي الحالة اللي الجسم بيبحث عنها دائما، واللي بنقول عليها الايزو اوزمولاريتي. طيب لو زاد تركيز الاملاح خارج الخلايا، الجسم بيعمل ايه؟ الجسم بيعمل شيفتنج للميه من داخل الخلايا لخارجها عشان يخفف التركيز العالي ده. طب لو قل التركيز خارج الخلايا، تركيز الاملاح لو قل خارج الخلايا، الجسم هيعمل شيفتنج للميه من خارج الخلايا لداخلها عشان يرجع تاني تركيز الاملاح للنسبه المطلوبه. فالفكره كلها ان الجسم بيحقق الايزو اوزمولاريتي عن طريق تحكمه في حركه الميه اللي دايما اتجاهها هيكون ناحيه التركيز الاعلى للاملاح. ده بالنسبه للانسان الطبيعي. طب مع مريض الفشل الكلوي، مع مريض الفشل الكلوي نسب الاملاح دي وتركيزاتها في بلازما الدم بيكون فيها ديستربنس، بيكون فيها خلل، وبيتم تصحيح الخلل ده او عمل الكترولايت كوريكشن بمساعده المحاليل سابقه التجهيز وجهاز غسيل الكلى اللي بيرجع النسب دي للاوضاع الصحيحه، وبالتالي هيتحقق الايزو اوزمولاريتي والبي اتش يرجع للسيفتي رينجز او للحدود الامنه بتاعته، ووظائف الجسم تمشي بشكل. نيجي بعد كده لديناميكيه سحب الميه من المريض اثناء الدياليسيس، اثناء جلسه الغسيل. احنا عارفين ان سحب الميه ده بيتم عن طريق الالترا فلتريشن بامب الموجوده في الجهاز، والميه اللي بيتم سحبها دي بتسحب من بلازما الدم، بتسحب من خارج الخلايا. الجسم بيقوم بتعويض الميه دي عن طريق حاجه اسمها الريفيلنج ميكانيزم، ان بيحصل شيفتنج او انتقال للميه من داخل الخلايا الى خارجها عن طريق غشاء او ممبرين موجود على جدران الخلايا. بيحصل تعويض للميه اللي الجهاز سحبها من المريض من خارج الخلايا، بيحصل لها تعويض من داخل الخلايا. الكلام ده بيتم بشكل سلس وسهل تحت شرطين. الشرط الاول ان تركيز الصوديوم في بلازما الدم الراجع للمريض بيكون في الحدود الطبيعيه اللي احنا قلنا عليها من 135 ل 140 ملي مول، علشان يحقق الايزو اوزمولاريتي، ان مجموع الاملاح خارج الخلايا يساوي مجموع الاملاح داخل الخلايا. الشرط الثاني ان الالترا فلتريشن ريت اللي موجود على جهاز الغسيل اقل من او يساوي الريفيلنج ريت الداخلي. لازم دايما، ودي نقطه ناخد بالنا منها، ان المعدل السحب اللي مظبوط على اللي محطوط على الجهاز يكون اقل من او يساوي 1 لتر بر اور، اللي هو الوضع المتوسط للريفيلنج ريت الداخلي في جسم الانسان. لان اي كميه بيتم سحبها من المريض من خارج الخلايا بيتم تعويضها من داخل الخلايا، فلازم يكون عندي دايما الالترا فلتريشن ريت اقل من او يساوي، او ده الوضع الامثل، انه يكون اقل من او يساوي الريفيلنج ريت. طيب لو الشرط الاول ما اتحققش، اللي هو نورمال دوز من الصوديوم، ان الدوز بتاعت الصوديوم او جرعه الصوديوم اللي وصلت لبلازما الدم بتاعت المريض كانت اقل من الحدود الطبيعيه، هنا هيحصل جينيريشن للايزو اوزمولاريتي ميكانيزم جوه جسم الانسان. طبعا الجسم هيحس ان خارج الخلايا في بلازما الدم تركيز الصوديوم قليل جدا، فهيبدا الايزو اوزمولاريتي ميكانيزم او ميكانيكيه اعاده تركيز الاملاح للوضع الطبيعي انها تشتغل عن طريق زي ما قلنا انها بتعمل ايه، هتعمل شيفتنج للميه من خارج الخلايا لداخلها، لان التركيز الاعلى للاملاح في الحاله دي اصبح فين؟ اصبح داخل الخلايا. وبالتالي الجسم علشان يعلي التركيز تاني خارج الخلايا هيتحكم فيه عن طريق انه يقلل كمية المية خارج الخلايا، فهيبدأ يحرك المية من خارج الخلية لداخلها. طيب انا في نفس الوقت حاطط الترا فلتريشن جول على الجهاز، يعني المريض عاوز يسحب مية، هو اوفر فوليوم، فانا الجهاز عندي بيشد مية من خارج الخلايا، والميكانيزم الداخلي في جسم الانسان اللي عاوز يحقق تركيز متساوي للاملاح بيشد المية من خارج الخلايا لداخلها. وبالتالي الممبرين اللي موجود او الغشاء اللي موجود على جدران الخلايا هيبقى واقع تحت تأثير ضغطين متضادين او متعاكسين. الايزو اوزمولاريتي بتشد المية داخل الخلايا علشان تعلي تركيز الاملاح اللي هي شايفه انه قليل خارج الخلايا، والالترا فلتريشن بامب اللي موجوده في جهاز الغسيل بتشد المية من خارج الخلايا
للجهاز علشان تخلص المريض من الاوفر ويت اللي هو فيه او من الوزن الزياده. وبالتالي دي الحاله اللي المفروض احنا ناخد بالنا منها. جرعه الصوديوم اللي المفروض المريض ياخدها تكون في الحدود الطبيعيه من 135 ل 140 ملي مول. طيب لو كان العكس بقى، لو انا اديت صوديوم دوز للمريض عاليه، يعني بلازما الدم بتاعه المريض اثناء الغسيل اصبح الصوديوم فيها تركيزه عالي، نتيجه ان انا معلي الصوديوم، معلي البريسكرايبد صوديوم اللي انا طالب من الجهاز يوصله للمريض، فبياخد دوز من الصوديوم عاليه جدا، بقت اعلى من الحدود الطبيعيه. هنا برضو الجسم داخليا هيبدا يعمل جينيريشن للايزو اوزمولاريتي ميكانيزم، اللي هي عايزه تحقق توازن تركيز الاملاح ما بين خارج الخلايا وداخل الخلايا، انهم يكونوا قد بعض تقريبا. هيبدا الجسم الانساني يعملها ازاي؟ هيبدا يعمل شيفتنج للميه من داخل الخلايا لخارجها، لان التركيز الاعلى هنا اصبح فين؟ اصبح خارج الخلايا، فهيحرك الميه في اتجاه من داخل الخليه لخارجها. في نفس الوقت الجهاز بيسحب ميه من خارج الخلايا للجهاز عن طريق الالترا فلتريشن بامب. فهنا الغشاء الممبرين اللي موجود على جدران الخلايا هيبقى واقع تحت تأثير ضغطين، بس المرة دي هيبقوا في نفس الاتجاه، في اتجاه من داخل الخلية لخارجها، يعني بيعملوا سبورت لبعض تقريبا. وبالتالي هنا احنا يهمنا نقول، وده اللي قلناه قبل كده، ان احنا مش مهم عندنا اننا ادي المريض صوديوم او اخد منه صوديوم، المهم ان انا اشوف المريض حالته الطبيعية كان تركيز الصوديوم فيها عامل ازاي، واظبط له التركيز ده على الجهاز، بحيث لا اديله صوديوم زيادة ولا صوديوم اقل. وبالتالي في موضوع الووتر ريموفال من المريض اثناء الدياليسيس او سحب المية منه اثناء جلسة الغسيل، يتحقق فيه شرطين. الشرط الاول ان المريض يوصله نورمال دوز من الصوديوم، ياخد جرعه صوديوم في الحدود الطبيعيه، لا ازيد ولا اقل. ليه؟ علشان الايزو اوزمولاريتي تبقى متحققه بشكل طبيعي من غير ما الجسم يتدخل. لان لو زاد الصوديوم، جرعه الصوديوم زادت او قلت، لو افترضنا انها قلت بشده عن الوضع الطبيعي، الجسم هيبدا يعمل جينيريشن للايزو اوزمولاريتي ميكانيزم، اللي هي هتشتغل في اتجاه عكس اتجاه الريفيلنج ريت. احنا قلنا ان الجهاز الغسيل عن طريق الالترا فلتريشن بامب مضخه السحب بيسحب الميه من خارج الخلايا من البلازما، وبيتم تعويض الميه اللي اتسحبت دي بالريفيلنج ميكانيزم او باعاده الملء اللي بتتم من داخل الخلايا لخارجها. المشكله هنا بتحصل ان لو الجسم لقى ان تركيز الاملاح خارج الخلايا قليل جدا، هيبدا هو يحرك الميه من خارج الخلايا لداخلها في اتجاه عكس اتجاه اعاده الملء، وبالتالي ممكن يوقف عملية إعادة الملء. فممكن تلاقي مريض حاطط مثلا 3 كيلو أو 4 كيلو على الجهاز من المية علشان يسحبهم، بعد ساعة أو ساعتين من الغسيل جاله شد عضلي، جاله ماسل كرامبس شديدة. بتبقى حصلت ليه؟ بتبقى حصلت نتيجة إن الأيزو أوزمولاريتي ميكانيزم اشتغلت علشان تزود تركيز الأملاح خارج الخلايا. هي اكتشفت إن المريض ده وصله جرعة قليلة من الأملاح، فبتعمل إيه؟ بتحاول انها ترفع تركيز الاملاح ده عن طريق ايه؟ انها تتحكم في حركه الميه، فهتحرك الميه من خارج الخليه لداخلها في اتجاه عكس اتجاه حركه سحب الميه من المريض، فممكن توقف الريفيلنج اللي بيحصل من داخل الخلايا الخارجه عشان يعوض الميه اللي اتسحبت، فما يحصلش تعويض. فانا ببقى عمال بسحب ومفيش تعويض بيتم، وبالتالي المريض هيجيله شد رهيب. في الحاله دي انا بوقف السحب وببدا ادي المريض ميديكيشنز، ادويه، وبديله محاليل. بتبقى مشكلتنا هنا ان هي الصوديوم دوز ما كانتش في الحدود الطبيعيه. الشرط الثاني ان الالترا فلتريشن ريت او معدل السحب اللي انا حاطه على جهاز الغسيل يكون اقل من او يساوي الريفيلنج ريت الداخلي، اعاده الملء الداخلي في جسم الانسان. وطبعا الريفيلنج ريت بيبقى في الافريج او المتوسط بتاعه بيكون 1 لتر بير اور، يعني لتر ميه في الساعه. فما يفضلش ان انا ازود الالترا فلتريشن ريت على جهاز الغسيل انه يكون اكتر من لتر في الساعه. طيب انا عندي في مرضى هيفي ويتد، اوزانهم كبيره 120 كيلو جرام و150 كيلو جرام، طبيعي ان ده هيسحب اكتر من 4 كيلو او 5 كيلو اثناء جلسه الغسيل، وبالتالي الالترا فلتريشن ريت هيعدي لتر في الساعه. الحل هنا ايه؟ الحل ان انا ازود له السيشن تايم، ان انا ازود مده الجلسه، ما اخليهاش 4 ساعات، اخليها مثلا 5 ساعات او حتى 6 ساعات. المهم المحصله النهائيه للالترا فلتريشن ريت انه يكون ما يعديش اللتر في الساعه، علشان الامور تمشي بسلاسه وبسهوله اثناء جلسه الغسيل وما يحصلش اي اعراض او مضاعفات للمريض ده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وانفع بنا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.